السلام عليكم الاخوان، كنتمنى تكونوا لاباس عليكم بخير، اموركم هانيه. جيت في الفيديو. اول حاجة غادي نشكركم على 500 متابع اللي الخدمة ديال عام و تقريبا شي 3 شهور. كنشكركم بعد باش حققنا اول 500 متابع. علم الله في هاد وصل عشان غتبقى تما ولا نزيدو. كنتمنى اي واحد شاف هاد الفيديو يشترك في القناة ويفعل الجرس. جيت نهضركم في الفيديو الاخوان واحد المرحلة اللي دايز منا واحد الاكثرية ديال الطلبة والتلاميذ، هي مرحلة الامتحانات. هاد المرحلة اللي كاينه من كيعطي واحد القيمة اللي كبيره، وكاين بنادم اللي كيمشي معاه عادي وكيخدم كيوجد عادي داكشي، كيدخل يدوز عادي وما كيديرش في بالو شي حاجة وما كي فهمت وما كيستريساشي بزاف وما كيأثرش عليه بزاف. المهم بغيت نقول لكم الاخوان بان الامتحانات راه يبقاو غير امتحانات، داكشي ما خصناش نهزوه 100% محمل الجد، حيت داكشي فهمتي امتحان صافي جا، نجحتي درتي اللي عليك انت، وما نجحتيش كيبقى داكشي د الله، ونجحتي داكشي د الله فهمت. اي حاجة عطاك الله عنده فيها خير ليك انت بعدا ولا انت غير اللي كنشوف. ودابا الاخوان واحد الحاجة اللي غنهضر عليها، ان شاء الله قررت ندير واحد الفيديو اللي غادي نصورو ان شاء الله، التاريخ ما نحدوش بالضبط، غيكون كلشي فيه تصوير، غير شي يومين تصوير. غادي نلوحو لكم اول حاجة هنا في اليوتيوب، غادي تفرجوا فيه شي 3 دقائق ولا 4 دقائق بحال هكا، اللي يكون فيه العمل اللي عمل حقيقي، وهو غادي يتحط عاوتاني غير في الانستغرام ديالي وفي ال description ديال la chaîne يوتيوب. كتمشيو لاخر propos ديال la chaîne يوتيوب كيطلع لكم تما كلشي الحسابات ديالي ديال المواقع التواصل الاجتماعي كاملة. وكنتمنى اي واحد الدعم ديالكم، كنتمنى دعمونا، كنتمنى ان شاء الله قريب العاجل نوصلوا لذاك 1000 متابع باش نحيدو لينا هذا الشرط هذا ونرجعو لشروط اخرين اللي كلشي مع الوقت كيجي. وان شاء الله اللي بغى شي حد منكم يصور معنا هاد الفيديو اللي غنصاغبو هو كوثائقي، صارت لي message في الانستغرام. انا قلت لكم في ال lien ديال ال description ديال la chaîne يوتيوب ديالي، تجبروا تيك توك، تجبروا باي بال، تجبروا انستغرام، تجبروا فيسبوك، كلشي غتجبروا تما. دخلوا تواصلوا معايا تما، غادي نرد عليكم باش ما كان ديك الساعة نحددوا التاريخ مع بعضنا ونبداو نصوروا فيه. وباغي نقول لكم بان راه انتم كتشوفوا la chaîne يوتيوب كنت راه مده هادي كبيرة اللي ما حطيت فيها شي فيديو. هاد الايام كنت حاطه شي فيديو واقيلا ولا شي جوج ما عقلتش بالضبط، ولهذا ال reach كيطيح. كنتمناو تعاودوا بارطاجيو هاد الفيديو مع ناس جديدين باش تدعمونا، وان شاء الله راه كلشي كيبدا من ال zéro، ماشي ضروري غادي تبدا ضروري هاد الفيديو الاول ولا الثاني ولا كاع 100 200 300 غادي تطلع راسك. ضروري تضرب تماره في الاول، حتى شي حاجة ما كتجيب الساهل، الا ما دمرتيش عليها وضربتي عليها تماره راه ما غاديش دير. المهم الاخوان واللي خصو شي خدمة ديال المونتاج، عنده شي فيديو خصو يمونطيه ويريغلو، كيصيفط ليا الفيديوهات ديالو وانا كنتكلف له جميع المسائل ديال المونتاج. فين هادشي غتدخلوا عليا في الانستغرام ديالي وفي ال lien ديال ال description كما عاودت لكم، غتقولوا السلام عليكم انا باغي نمونطي شي فيديو، ديك السيت اللي كتقولوا لي في الفيديو نديرو راه غنديرو لكم بال détail، وداك الشيء انتم تحكموا على الخدمة. داكشي كنديرو فهمتي اللي ناضي بزاف. واول 3 الناس، يلا اول 3 الناس غادي يدخلوا عندي غادي ندير لهم ديك الخدمة فابور اي gratuite. ومن بعد غير غنشدو واحد الثمن اللي هو قليل بزاف بالنسبة لهاديك الخدمات اللي كنقدمها. وكنتمنى بزاف الدعم ديالكم كما قلت لكم، والله يسهل عليكم، الله يسهل لكم ان شاء الله شي مستقبل زاهر وشي ذرية صالحه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.